السلام عليكم. اليوم غنتعلمو كيفاش نوجدو واحد لاباج دو كارت لا ميموار دو ريشيرش افيك لوجيسيال مايكروسوفت وورد. الموديل لاباج دو كارت هي هادي. اذا نبداو نتعرفو على المكونات ديالها وكيف يتم الاعداد لها. اول حاجه عندي هنا دو تكست نص، وهنا عندي هذا عباره عن جدول من خانتين فيه نقولو عناوين جانبيه. هنا عندي عنوان رئيسي، على اليمين كاين الصوره، هنا كاين سكون ابل دي فورم اللي كنسميوهم دي فورم ديريكتوم مستطيلات. هنا ايضا غنكتشفو عندنا اون فورم اي اون ايماج، يعني كاين الشكل كاين الصوره مع 3 المرات اولا منهم 3، وكاين سكون ابل اون زون دو تكست. اذا هاد الصفحه في الحقيقه غنيه بما فيه الكفايه، حيث غنعتمدو على عده مكونات او غنكتشفوا الادماج ولا الادراج ديال عده مكونات. اذا نبدا. اول حاجه كان عندي النص، من بعد كان عندي جدول غنمشي للطابلو. الجدول كان عندي سطر واحد وخانتين. الجدول ها هو، جو سيليكسيون كليكي هنا وغنمشي للبوردور، نحيد له البوردور دو غوش ثم نحيد البوردور دو دوات. من بعد غنجي هنايا في الوسط على حسب النموذج اللي عندي غنبدل البعد الخانتين، يعني الخانة اللي على اليسار غترجع أصغر والخانة اللي على اليمين غترجع أكبر. كيبقى لي هاد لي بوردور من الفوق ومن التحت غيكون عندهم السمك زايد. نختار من الطابلو نمشي لي بوردور إتخا إلى كولور مثلا الأزرق، غيكون كلشي زرق. هنا غنختار لا لارجور في لي بوردور، لا لارجور مثلا غنختار 2 و 4، نختار هاد لا بوردور بالنسبة لي وهادي، حتى هادي في الوسط غنختار لا كولور أزرق. ها هو الطابلو ديالي. النص هنا عندي لو تيم بحال نقولو ان تيم كامل بالازرق. هنا غنختار بلو فونسي. هنا الالوان كيبقاو حسب الاذواق. من بعد كيجي لو تيتر ديالي. العنوان هذا اللي كان مكتوب بواحد لوبجي اللي كيتسمى لوبجي وورد ارت. دابا جو سيليكسيون ونمشي لانسيرسيون وورد ارت، نختار هنا لا فورم او الشكل اللي يعجبني. اخترت هذا عطاني لوبجي، ولكن لاحظتوا معايا اثر لي على لو طابلو ديالي. جو غليس نهبطو لتحت. هنا طاب لي بهاد الطريقه. غنرجع للباكو، يمكن لي نبدل لا بوليس. هنا نختار لا بوليس تايمز نيو نزول هكا، ما بغيتهاش تكون كاع. هاد ميموار دو ريشيرش غنكتب كل وحده في سطر، ما بغيتهاش تكون سونطري، بغيتها تكون الينيي اغوش ثابت. بالنسبه لاطاي غنكبر، يمكن نختار هنايا لاطاي مباشره ولا لو بوطون هنا فوق الفولونتيير. بدل حتى لا كولور الا بغيت، مثلا غنبقى دائما في لو ميم تيب. فوالا. الان غنمشيو نزيدو
لي فورم، يعني المستطيلان اللي كانوا تحت العنوان. نمشي للمنيو انسيرسيون فورم. هنا عندي عدة أشكال يمكن لي نختار منهم اللي بغيت. هنا عندنا المستطيل ريكتونغل، جو كليك اي جو ديسين. باغ ديفو عطاني هاد الشكل هذا، غنمشي جو كليك يا اما غنمشي للمنيو فورما، ها هو لونغلي فورما. عندي هنا عدة وسائل يعني بليزيور زوتي بور مانيبولي، ولا نعمل ان دوبل كليك نمشي فورما دو لا فورم. هاد لا فونيتر هادي عاود تعطيني عدة وسائل للعمل على هاد الفورم هادي. اليوم غنشوفو غير les couleurs, les remplissages, le remplissage de forme, le contour de forme. Donc on a une forme avec un remplissage bleu foncé, et le contour de forme, يعني الإطار ديالها غنختار sans contour. بالنسبة les dimensions غنمشي دائما لونغلي فورما، غنجبرهم هنايا يعني في لا تاي. غنزيد نصغر لا هوتور، نخليها 0.3. بالنسبة للارجور غنخليها 3.5. هادي وحدة. بالنسبة للثانية غنعمل كوبي كولي لهادي، هي غنمشي لونغلي فورما وغنعطيها اون كولور دو رومبليساج، هاد المرة ديغرادي. يمكن لي نختار تكستور ولا اون ايماج، حنا نختار ديغرادي باش نجيبوها تقريبا بحال اللي عندنا في النموذج. هي هادي غادي نكبر لا تاي، يمكن نكبرها من هنا، ولكن دائما لا هوتور خصها تبقى لي بحال اللي كانت عندي اخرى باش يكون عندهم نفس الهوتور 0.3. هادي خصها تكون حتى هي 0.3. بقى دابا لالينيومون، غنمشي اونغلي فورما، بوطون aligner à gauche. Voilà, donc avec une centré à droite, en haut, au milieu, etc. On va faire à gauche. هي هادي غنختاروا à droite، غتجي هنا aligner à droite. فوالا، ولكن باقي خصني نزيد نقرب. إذا هنا غنزيد لا لارجور ديالها، لاحظوا معايا نزيد لا لارجور وهي كتقرب. بقى أنهم خصهم يكونوا ألينيي سيغ لا ميم لين، حيت تقدر تكون وحدة طالعة وحدة هابطة. Je sélectionne la première et je sélectionne la deuxième. Alors comment يعني غنسيليكسيونيهم بجوج، حيت هنا إلا كليكيت على وحدة ما كتبقاش أخرى سيليكسيوني. Je clique ou je maintiens la touche du clavier اللي مسميها كونترول، لا توش اللي كاينة على اليسار لتحت. جو كليك دابا عندي سيليكسيوني بجوجهم، غنجي دائما لالينيي. الوغ خصني بجوجهم يكونوا الينيي او ميليو، مثلا لو سونتر د الاوليه مع لو سونتر د الثانيه. هنا فحال اون هو فحال او ميليو فحال اون با، لان عندهم لي ميم ديمونسيون. فوالا كيبقاو لنا دابا لي فورم اي لي زيماج اللي كاينين من تحت. الوغ عندنا ثلاثه، انا غنبدا بوحده، هنا انسيرسيون وغنمشي لأون فورم. هنا غنحتاج اون فورم ان ريكتونغل ا كوان اروندي. ها هو par défaut كيجيني بهاد الطريقة. غنمشي للرومبليساج، الوغ اوكان رومبليساج، كونتور دو فورم، وغنختار لو بلو. فوالا ensuite غنزيد عليه الصورة، انسيرسيون ايماج، ونختار الصورة اللي كنكون ديجا فتشت عليها في الانترنت، جي تيليشارجي انسير. الوغ هنا الصورة جاتنا بهاد لا ديمونسيون هادي، اللي نصغرها على حسب القياس اللي بغيت. ها هي غنزيد نصغرها حتى ترجع تقريبا قد المربع اللي
هنا إلا حركتها لاحظتو معايا ما كتحركش بسهولة كيما بغيت. غنمشيو هنا لونغلي فورما وغنمشيو لو بوطون renvoyer à la ligne automatiquement. يعني كليك عليه غيعطيني هاد لي زالينيومون هادو باش aligner sur le texte, carré, rapproché, au travers, haut et bas, derrière le texte, là devant le texte, etc. هنا نختارو rapproché. هاد rapproché هادي كتمكن لي باش نحرك الصورة ديالي بكل حرية. غنجيبها في المربع، غنصغر لا ديمونسيون ديالو، إذا غتجيني تقريبا هكذا. إذا جو سيليكسيون هاد المرة الصورة والشكل، وغنمشي لفورما ألينيومون غنقولو سونطري باش يجيو جوجهم في لو ميم ألينيومون. جو كليك le bouton droit وغادي نقولو grouper. le bouton grouper دابا إلا ملي كنكليكي عندي إليمون واحد بجوجهم مع بعضياتهم تحركو في نفس اللحظة. إذا بنفس الطريقة غنزيد الثانية والثالثة هنايا. إذا لي زاليمون ديالنا ثلاثة ها هما، بقا نعملهم l'alignement. Je vais les sélectionner, نمشي format, نختار l'alignement, aligner au milieu. Les trois ils seront alignés. والمرحلة الأخيرة غتبقى هي إضافة لا زون دو تكست اللي عندي لتحت. غنمشي لإنسيرسيون زون دو تكست وغنختار زون دو تكست سامبل، ها هي جاتني هنايا. غنمسح وغنكتب هنا مثلا، نجيب لا زون دو تكست هنا. بقى حنا لا زون دو تكست عندنا لا بوردور ديالها sous forme de pointillé ou en couleur bleue. Alors je sélectionne, نمشي للفورما، هنا contour de forme غنختار la couleur bleue et encore contour de forme غنمشي هنايا des tirets, des points carrés, etc. نختار مثلا point carré وغتعطيني هاد لا فورم هادي. آخر حاجة اللي بقات هي ليماج اللي كانت عندنا دو بيتيت اورديناتور، الاورديناتور اللي كان عندي هنايا. غنجي نكليك هنايا وغنمشي انسيرسيون ايماج، نمشي نفتش على الصورة د الاورديناتور، انسيري ها هي الصورة، غنصغر الغالي، نزيد نصغر، نزيد نصغر. هنا غادي renvoyer automatiquement rapprocher ونجيبها حسب الذوق فين بغيت. وهكذا كيكون النموذج ديالنا هو هذا. نمشي لافيشاج اون باج وغيبان لي النموذج ديالي هو هذا.